السلام عليكم. اليوم ان شاء الله غادي نشرحوا لا جينيتيك دي زابلويد. اش تنعنيو بها؟ تنعنيو بها ان كروموزوم نساو دوزين تخدموا على ان كروموزوم صافي. اول حاجه غادي نعرفوها هي واحد شامبينيون سميتها سورداريا ماكروسبور. هي شامبينيون اسكوميسيت من دو تيب هذا، عندها دي سبور بطبيعه الحال. وكم انفورماسيون مهمه في لو نوايو ديالها عندها 7 كروموزوم، يعني ان ا 7 كروموزوم. هذه كوم اون انفورماسيون، وهذا هو لو سيكل دو ديفلوبمون ديالها. المهم علاش بالضبط تنختاروا السورداريا وما تنختاروش شي حاجه اخرى، شي شامبينيون اخر؟ علاش؟ باسكو هي لي سبور ديالها ولا لي زاسك، هذا كامل يتسمى اسك. وهادو اللي لداخل دي سبور، ها هما بالصفر والكحل دي سبور. دونك نجمعو سبور مع اسك تيعطينا اسكوسبور. هذا اسكوسبور، هذا اسكوسبور، هذا اسكوسبور. شوفوا لا سوري فين حركه راه تما هذا اسكوسبور وهذا البيريكارد ديالهم. المهم علاش بالضبط اختاروها هي حنت لي زاسكوسبور ديالها فاسيل اوبسيرفي. تنشوفوهم يبان اون لوب بيلوكولار، ما نحتاجوش ميكروسكوب كاع. اش تنشوفو بالضبط؟ باش نديرو تي بي تنشوفو هذا كاملو كاين في اللوب. تنشوفوه هذا اسك فيه 8 سبور. اسك فيه 8، كل اسك فيه 8 سبور. اتونسيون، كل اسك فيه 8 سبور. دونك 2 4 6 8 2 4 2 4 صافي 6 دونك 8 اتسيتيرا. المهم بزاف ديال لي زاسك فيهم لي سبور. دونك لي زاسك سبور هادو هما اللي غادي نشوفو جينيرالمون في تي بي. الحاجه اللي مهمه خصنا نركزو عليها هي بان هاد لي زاسكو سبور هادو ماشي كلهم بحال يعني كاينين دي تيب. باش نميزو بيناتهم كاينين دي تيب، كاينين دو غران تيب، جوج لي تيب رئيسيين. كاينين لي بري ريدوي ها هما، وكاينين لي بوست ريدوي ها هما. بوست هكا تبان جون باش تبان لكم بوست ريدوي، وهادو بري ريدوي. اشنا هو الفرق بيناتهم بجوج؟ قبل ما نعرف الفرق بيناتهم بجوج خصنا نعرف شحال عندي من بري ريدوي، من النوع ديال لي بري ريدوي، وشحال عندي من النوع ديال لي بوست ريدوي. سهله، لي بري ريدوي عندي 2 ها هو 1 2، يعني 2 تيب صافي. وبالنسبه لي زاسك بوست ريدوي كاينين 4 تيب عندهم. شوف 1 2 3 4. دابا عرفنا شحال كاين في البري وفي البوست. قلنا هنا كاينين 2 وهنا كاينين 4. شوفوا معايا في لي دوكتات نفس الطريقه بديتي تخدم بلا باش ما تلفوش. المهم هادو درتهم هي كمعلومه من بعد عطيتها لكم. المهم شوفوا هنا اش دابا غادي نعرف شنو هو الفرق بيناتهم، وهنا غادي تركزوا حتى هادي هو المهم. هادو لي بري ريدوي هوموجين سون هاي ستريلا كروسينوفر، يعني ما كاينش واحد كروسينوفر بعد ما سميتو بوندون لو فورماسيون. يعني ما كاينش واحد الكروسينوفر، يعني سيباراسيون. ملي ما تيكونش كروسينوفر يعني امتى تسيباراو لي كروموزوم على بروميير ديفيزيون دو لا ميوز. باش نفهمو مزيان هكا نبسطو الشرح. يعني تتفرقوا في لا بروميير ديفيزيون دو لا ميوز. انا نحط واحد الصوره هنا في الجنب تشوفوا كيفاش تيطرا هاد الشيء هذا. تطرا هاد لا بروميير ديفيزيون دو لا ميوز. ديروا ستوب وشوفوا اقراوها مزيان باش تفهموها مزيان. دابا غادي ندوز لي بوست ريدوي. لي بوست ريدوي hétérogène. هانتوما شوفوا شي hétérogène avec crossover pendant la formation bien sûr. séparation à la deuxième، يعني كنت تفرقوا في لا بروميير بيكون بري، ولكن هما حتى لا دوزيام. وكاين كروسوفر يعني بتفرقوا حتى لا دوزيام ماشي في لا بروميير. دونك لا دوزيام ديفيزيون دو لا ميوز تا هما غادي نحط لكم السيكل ديالهم هنا. شوفوه ديروا ستوب وعقلوا عليها هكا وقراو بشويه عليكم باش تفهموا مزيان كيفاش تقادوا من هادو. المهم قبل ما ندوز تاني غادي نعرف علاش هادو بالضبط هوموجين. علاش؟ شوفوا الترتيب ديالهم كي دايرين. يعني كاينين 4 نوار 4 بلون 4 نوار 4 بلون دونك 4 نوار. يعني ديما تيكونوا
سكسيسيف، ما تيكونش نواغ داخل في داكشي معجون، كل لون حتى بعضياتو. هما في لي زيكسيرسيس ما تعطيوكش اوكتات، تعطيوك تيتراد وما تيحطولكش دي سيركل بحال هكا، تيحطولك دي سين، ما تيحطولك ا بي ولا بي بلس بلس ا ولا بي بلس بلس بي بي بلس بي. المهم تعطيوك دي سين ولا دي لاتر، ما تعطيوكش لي سيركل هكا. المهم اش قلنا هنا؟ قلنا في البريدوي تيكونوا 4، قلنا نوار 4 بلون 4 بلون تاني 4 نوار. صافي ديما سيكسيز ماشي شي نوار انا شي. هادشي امتى تيكون هادشي في لي بوست ريدوي؟ علاش؟ حيت ايتيروجين، شفتيهم ايتيروجين، شي بيض شي، المهم بلون نوار داخل في بعضياتو، ايتيروجين مخلط. دونك دو عندك قلنا 4 تيب، هاد لو تيب هذا واخا مخلطين، هنا تنبداو باش تنبداو بدو بلون دو نوار دو بلون دو نوار. هنايا غادي نبداو بدو نوار ديما، وهنا تنبداو ان نوار بلون نوار بلون، تنبداو بلون. صافي هادو هما الحالة بحال داكشي البروبابيليتي، هادو هما عدد الامكانيات اللي يمكن ليا نخلط هنايا. مكنش تخلط شي حاجة اخرى كتر من هادشي. علاه لقاو 4 تيب، و تا ميم شوز هنايا لقاو دو تيب. بديتي بدا بالكحلين، دونك باش نبدا تاني يعني عندك دو كولور صافي 4 سكسيسيف. اما هنايا حيت ايتيروجين تيجيو سميتو تنديرو عدد الاحتمالات اللي كاينين، خرجوا لنا 4 تيب صافي. دونك هنايا سدينا هادشي فهمتوه مزيان. نديرو اكزرسيس باش تفهمو، دابا نديرو اكزرسيس باش تفهمو مزيان القضيه كيفاش طرا. دابا ندوز معكم واحد المعلومه مهمه. انا لي تيتراد نفس لا شوز، انا عندي 8 سبور، انا عندي 8 سبور، انا عندي 4 سبور. دونك عوض ما ندير انا درت 4 غندير جوج نفس القضيه. انا 4 انا 2، المهم تنقصو جوج، نفس البرانسيپ تنقصو جوج. بالنسبه لي بوست ريدوي تا هو لا ميم شوز، وحده بيضاء نوار، وحده بيضاء نوار، نتوما نوار غنبدا بلون، هنا نوار دو نوار بلون، نوار بلون نوار بلون، بلون نوار بلون نوار، وهنايا بدينا بنوار، لا ببلون ولا نوار دو بلون. المهم هادو هما الاحتمالات اللي كاينين. صافي نفس هادشي اللي هنا، هاداك الشي اللي هنايا هي هنا انا كاينين 8 نربح. وهادو هما باش نخدمو قلنا بلي زيكزارسيس، وما تعطيكش سميتو لي سيركل كيما قلت لكم، تعطيكم دي سين ولا دي لتر. المهم نديرو واحد التمرين باش تفهمو مزيان.